الثلج هكذا. هذا بالنهار، دابا 8h30. قلت لكم عندي rendez-vous، خارجه، ولكن بدا عندنا avant-hier ولا البارح. شي ديور كي دايرين، التليجة بدات et voilà. وجيت نشارك معكم ال outfit ديال اليوم، بما انني خارجه عندي rendez-vous médical وغادي نتغدى برا، تغدى غادي خفيفه. كان هذا هو ال outfit: هاد le pull صغير، هاد le jean noir، les baskets noires، هاد le sac Louis Vuitton، ودرت هاد le foulard هكا. هادو تينفعوا هاد les cagoules، ترتاحي ملي تكوني تتلبسيهم. فهذا هو ال outfit، voilà، et les baskets noires. وما تنساوش تتابعوا الفيديو، ديروا لي like وتنتظروا بقية الفيديو. واعرة بريري ديال اتاي، restaurant Atlas.